وخلاص تبقى. الناس ما حدير لكم والو، راح تستشفى برك، تولي يقولوا عليها خامجه ويقولوا لكم droguée. وشكون اللي ربح؟ ما ربح حتى واحد والله. ولا واش قال رفيق؟ معاك. راك معايا tout à fait. بالكيبا ماشي مليحه. Non، ماشي الكيبا، ماشي الكيبا، ماشي الكيبا. قرينا ستيبل هذاك. Non non non، style. ستيبل وكان معاه. سمعتك حاب ديرنا مشاكل مع الكيبا يعني. لا لا، ما ندير لك لا مشاكل لا والو، parce que مقبل عيط لي معاه، عيط لي معاه، قلت له خويا قعرتها ستيبل لي طيب طيح لي بيما وندير لك ونعمل لك. قلت دير لي، ارواح ارواح دير لي، ارواح دير لي. راك في pour de vrai ولا اسمع هذيك؟ اه، pour de vrai، ارواح ندير لي، ارواح قبل نبعثك للبلاد، انت تعرف كيفاش تروح للبلاد. زعما بالك انا عندي العقليه كيفاش تمشي هنا فرنسا هو. ما تشكيت انا. جيد، عطيت له اسمه، هضرت معاه في ال privé زاكي، قلت له راك درتها قد راسك، قلت له normalement راك معروف، هاد الصوالح ما ديرهمش parce que الناس تعطيهم l'occasion باش يكروشيو فيك. روح تشوف ترند، روح ادخل تشوف l'export كاع زاكي، وزادوا حطوا التصاور تاعو يضرب في الغبره والفيديو يضرب في الغبره هاك في الشباب كاع. voilà، انصار دوكا كاع العشيه كاع يديروا لي live على جالو وراك منافق، وراك تعرف تاعنا بلا ما نقول لك فوبيا تعرفهم. شوف كاع يركبوا. لا منافق ما والو خويا، منافق الذي يظهر الدين و ما فهمتش انا كاع نروحوا بيديه. نعم، عمر خلاص يعمر، عاودوا له التعمار، بالك ماهوش مليح، دوك يعاود يريقل روحه. ايه، même شعبنا ضغطوا عليه شويه، انت ماشي تاع غربه، انت تاع البلاد، انت تاع انت كافي انت. Oui mais même ça donne pas une raison باش تروح لهاد الصوالح يا فوبيا. علاش رافيق، انت ما تسطلش، ما تعمرش راسك. انا نعمر راسي خويا العزيز، بصح نغب راسي autre chose، هادي ça reste une drogue douce خو. معليش، هذيك drogue، هذيك drogue dure. لا لا، هذيك drogue dure، هادي c'est drogue douce خويا العزيز. OK. صح يا هادي كي تتكيف. بصح عند عباد، بصح عند عباد واحد اخرين لا دير فيها انت هذيك grave، عندهم dure كيف كيف. لا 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 والله والو. Non. هذا ما كان والو خويا العزيز. La différence، شوف، même la peine يحكموا عندك الغبره ويحكموا عندك الزطله، c'est pas la même peine. La peine تاع الغبره اكثر من تاع الزطله، ما عادش بيا اخو الفلوس، c'est pas la même peine خويا العزيز. Non، لا لا خويا، الزطله كاين des magistrats يتكيفوا des magistrats. Bonjour. لا لا خويا العزيز. يا رفيق، يا رفيق، يا رفيق، يبقى مخدرات، يبقى مخدرات. إيه، المخدرات راني معاك في هذه، oui.